السلام عليكم متتبعين الغاليين العزاز، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. خفان زربان ثلاثة د العواصير يكونوا زوينين وصحيين ولذاذين في نفس الوقت. هو نوض وحيدوا العكز وتبعوا الفيديو. الاول كيتكون من جوج لافوكات وجوج كيويات ونص حامضه. حامض كندير غير قطرات، ما كنديرش اختي الحليب، ما كنديرش الليمون، ما كندير حتى حاجة. l'avocat زوينة صحية تصلح لكل شيء. صحاب الكوليسترول صراحة عزيزه وغاليه، وهاد العام راه رخيصة، هاد العام راه رخيصة، راه ما غالياش بزاف كاع ما تلقاو السبه. خذوا استهلكوا l'avocat راه زوينة يا البنات، حق الله العظيم. انا غادي نصاوب هنايا ثلاثة ديال العواصير او مشروبات او لكني على حسب يعني الفطور والسحور بجوج بيهم. الطريقة ها انتم كتشوفوها قدامكم، تابعوا الفيديو راه كلشي واضح. العصير ديالي او المشروب ديالي ما غاديش نضيف له الحليب، ما غنضيفلوش العسل. التزيين غادي يبقى اختياري، غادي تزينوه باش ما بغيتو. انا دابا غير غادي نطحن معكم هذا الشيء، وغادي ندير العصير ديالي غادي يكون ثقيل، ماشي غادي نديرو بالماء ونكثر له الماء يخفاف حتى يبسال، لا. انا كيعجبني عصير l'avocat يكون ثقيل بحال زعزع، شبه زعزع، ولكن انا ما غاديش نكثر فيه بزاف ديال المكسرات ولا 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 لا، عصير عادي زوين مع كيوي كيعطيه المذاق ديالو كيجي يا سلام. انا هانتوما الا لاحظتوا فيا راه بديت نقيها غير بيدي جاتني ساهله ما استعنت حتى بشي حاجة. ايوا الكيويات ديالي واخا حامضين شي شوية، ولكني كيجيو زوينين هكا في العصير مع l'avocat. صدقوا يا البنات جربوهم مع l'avocat راه كيجيو زوينين، والمذاق كيجي منسجم نفس المذاق الصراحة كيجيو زوينين. l'avocat حلوة هي ما فيها حتى شي مذاق، ولكن كيوي كيعطيها واحد اللذة واحد المذاق واحد الحموضة يا سلام. ومن بعد غادي نزيد لها شي قطرات ديال الحامض. صافي ها نتوما تابعوا الفيديو خفيف ظريف، وما بقيتش ندير لكم البنات الفيديوهات الكبار حيت دابا رانا عارفه دابا رمضان ويعني والزيار والوقت ما كيساليش، ما كايناش الوقت عند شي واحد باش تشد فيديو تجلس تشوف فيه ساعة ولا غير الا كان نيت البث المباشر ماشي مشكل. هما فيديوهات ما بغيتش نكبرهم في هاد العواشر البنات باش يجيوكم خفاف وظراف. صافي انا قطعت بحال هكا، ندوزها الخلاط هكاك. غادي نضيفها نتوما تشوفوا معايا، غادي نعصر لها نص حامضه. تبارك الله وما شاء الله هاد الحامض هاد العام فيه الماء تبارك الله. نضيفو هنايا باش كيبقى داك اللون خضر زوين، وغادي نزيد جوج كؤوس ديال الماء، لا غير جوج كيسان ديال الماء. انا كندير داكشي على حسب الاشخاص، حنا غير قلال ماشي كتار، نتوما غادي ديروا على حسب شحال بكم. صافي هادشي خصو يتشرب به فيه، ما يبقاش يتعطل يعني حتى يدوز له، ما يبقاش فيه المنفعة. صافي هانتوما كتشوفوا راني كنطحنو فهنا، وهو اصلا دغيا كيتطحن. صافي ملي غيتطحن غادي نكبو مباشرة في الكؤوس، وغادي ندوز عاوتاني من بعد للعصير الاخر، وغادي تشوفوا معايا كلشي قدامكم، غير تسناو ما تمشيش. وإلا وصلتي حتى لهنا ديري لايك يا حبيبتي، جزاك الله خيرا. هانتوما كتشوفوا، نتوما غادي تضيفوه فاش بغيتو، ضيفوه في الكاس في الزلايف فاش ما هانتوما شفتوا. يا سلام يا سلام، ياك ما شهيتكم جبانيه مع الفطور. نتمنى رمضان ان شاء الله يكون مبارك سعيد. نتوما يا البنات هانتوما غتشوفوا دابا غادي تحليوها باش ما بغيتو. انا غادي ندير ثلاثة ديال التمرات، لا غير ما غاديش نفوت تمره في كاس. صافي اللوز بغيتو تزينوا به زينوا، ما بغيتوش انا ما بغيتش نديرو صراحة، ما بغيتش نزين به اللوز، غير غادي نخليه مرة اخرى عاوتاني وصافي. غنشارك معكم البنات، غادي ندير به الحليب، ندير الحليب ديال اللوز. دابا النيت غادي نغسلو ونرقدو باش حيت نبغي نطحنو نلقاه داير. دابا غادي ندوز للمكون اللي هو البرتقال الغني عن التعريف وفيتامين سي واحلى عصير بالنسبة للناس اللي كيستهلكوه بزاف. انا ما كنستهلكش البرتقال بزاف، ما كنقدرش عليه، ما عنديش معاه. هادشي اللي كاين. راه نطحن العصير ديالي ومن بعد غادي نصفيها البنات. ما يمكنش انا ما نصفيش البرتقال حيت ما طحنتوش في العصاره الاخرى، ولكن حتى الاخرى كنصفيه تيكونوا العظام كيكون كلشي. صافي كنبقى نصفيه بحال هكايا، عاد نولي نطحن معاه خيزو. والجزر، ياكم عارفين الجزر غني عن التعريف بلا ما نشرح لكم، انا ماشي الطبيبة ديال التغذية. صافي غادي نضيف العصير ديالي هنايا وصافي، ونجيب الجزر ديالي اللي هو مسلوق البنات، ماشي مسلوق مسلوق مسلوق، غير نص طيبة، غير نص طيبة، حتى هو كيجي زوين في العصير بحال هكايا. صافي غادي نردوه يتطحن به فيه دغيا بالزربه، خفان زربان كما قلت لكم. يعني الا وقفتي ديري حاجة ضربي جوج حوايج ولا ثلاثة في خطره، واقفة واقفة يا اختي، جابده الماين جابده الماين. صافي هادشي اللي كاين. انا دابا كنطحن، ومن بعد ما غادي نطحن ما غاديش نغسل الخلاط ديالي، تندير به شحال من حاجة، يعني غادي نطحن به بغرير، ما غاديش يكون هنايا حيت هذا الفيديو درتو غير لهاد المشروبات. غادي نطحن به شحال من حاجة، الا بغيت نطحنها به عاد باش غادي نغسل الخلاط ديالي ونحيدو من قدامي. صافي دابا غادي نعمر الكؤوس، انا غادي نعمر لراسي غير كاس صغيرة البنات، حيت انا والله ما كنستهلكش الليمون، واخا الجزر عزيز عليا، ولكني فاش غندير الجزر شي مرة عرفتو كي كيجي البنات مع البنان كيجي يا سلام، ولاني راه ما درتوش معكم هنا حتى نعاود نديرو مرة اخرى. ها انتم العصير ديالي كي داير منعش وزويون. دابا ندوزو للبربه، لالاتي البربه، لالا مولاتي البربه العزيزة الغالية، سلقتها بردات، دابا غادي نطحنها حتى هي نديرو بها هي اكله عصيريه زوينة. البربه عندي يوميا الصراحة في الفطور كنديروها الشلاضه، السلطة كنديرها مع الخضار. اليوم ما بغيتش نديرها مع الخضار، بغيت نديرها محكوكه هكايا، حتى هي كتجي زوينة بالحامض بحال الشلاضه دايرة، ولكن هكا محكوكه كتجي زوينة. صافي انا كنستمر بحال هكايا، ومن بعد ما غادي نكمل غادي تلاحظوا كلشي واضح وباين. غادي نعصر لها شي شوية من هاد نص حمضه اللي باقي عندي هنايا باش نحيدها من قدامي، وإلا خصني شوية غادي نعاود نعصر لها شي برتقالة، ما بغيتش نكثر لها، هي ما بغيتهاش تكون خفيفة جارية غير شوية. ايوا يا البنات هذا المونتاج كيدي لنا السفل، والله الا تنبقى نهضر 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 حتى كنسى شنو قلت شنو كنقول. صافي هنا قريب الفيديو ديالنا يتسالى. درت الحمضه ودرت البرتقاله، دابا نجيب الكؤوس فاش غادي ندير البربه او اش كيقولوا لها في الجوية الاخرين. المهم البنات هذه راه زوينة، راه كتقاد الامعاء، تبقاو ديروها ما تعكزوش عليها صراحة. دابا حنايا عندنا البرد كنعكزو على داكشي البارد ناكلوه، كان غير مخمر المسمن والحريره والروز المقلوبة والمقلوبه. صافي هانتوما كتشوفوا انا قديت الكويسات ديالي وننظفوا البلاصة ديالنا ضروري ضروري بالصحة والراحة. ونتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. دابا من بعد ما ساليت راني درت لكم كلشي السلوفان، ما يمكنش نساليهم وما نغطيهمش هكا. دابا غادي نخشيهم في الثلاجة، ما غاديش يبردوا، نديرهم غير لتحت باش حيت يقرب المغرب نحطوهم. ونتمنى الفيديو يعجبكم وشكرا لكم الغاليين.